بسم الله. انا جيت نحكي لكم على وضعي، ما لقيتش كلمات باش نوصف، وما لقيت مين نبدا، لانه انني في واحد الوضع اكثر من كارثي. رحت للقنصليه لهنا اللي بشيشلي في اسطنبول قداش مرة باش نحاول نهضر معاهم ونحاول نقول لهم، يقولوا لي ما كان حتى حل. انا نحوس نروح. راح نقول لكم حكايتي كيفاش. انا يا طلقت، عندي 3 اشهر ملي خلاص طلقت، وحصلت لهنا في الترك. كنت كل خطره نستنى طيارات ما كانش، لا طيارات كاين ولا اجلاء كاين، وحابسين. تروحوا للسفاره بغينا نروحوا، وش يقولوا لنا؟ يقول لك لازم ترخيص من الخارجية تاع الجزائر. اول حاجة ما عندي حتى واحد انا في الجزائر باش يروح لالجي ويدير لي ترخيص وهاد الحوايج. ثاني حاجة، انا هنا حاصله في الترك، حابة يديروا لي حل. انا في وضع مأساوي، ما ملقاش نقول لكم. لا حاجة مرض، عندي الحجرة في الكلى، هذه اول حاجة. ثاني حاجة، خلاص لي العقد تاع الدار، خلاص لي العقد تاع الدار، ها 2019 خلاص لي العقد تاع الدار، وراح نخرج، ما عنديش وين نروح، ما نعرف حتى واحد لهنا في الترك. الطليق تاعي راح دار حياته وانا حصلت هنا، بغيت غير نروح، بغيت كل واحد يشوف لو جه ربي دنقولينا ديروني وحده من بنتكم. راني في عمري 24 سنة وبني في عمره عامين، راني راح نلقى روحي برا في الشارع، ما عنديش واش ناكل وما عنديش واش نشرب، راني نبات بالبرد. راه البرد لهنا في الترك، ما عنديش انا باش نسلك نشعل الشوفاج ونسلك ولا ما عنديش. هاهم اوراق الطلاق مصدقين مدايرين وكلش باش نديهم معايا للجزائر. هاهم الجوازات، عندي كلش، livret de famille جزائري وعندي livret de famille تركي، عندي كواغطي كامل، ماني دايرة حتى مخالفة هنا في الترك ولا عندي حاجة. عندي تاع القنصليه، بطاقة القنصليه، عندي كلش. نروح لهم باش يلقوا لي حل، ما يحبوش من بي يهضروا معايا. ما لو جه ربي سلطات ديروني بنتكم، ديروني اختكم. انا ما عندي حتى واحد هنا، راح نلقى روحي في الشارع انا وبني، راني ما عنديش واش ناكل واش نشرب. بغيت صوتي تسمع. حسبي الله ونعم الوكيل. الوقت وانتم مسكرين علينا الحدود، راهم كاينين الوفات لهنا في الترك، وكل واحد كيفاش حكايته، كل واحد كيفاش وضعه. انا ما لغيتش، بغيت صوتي تسمع. كاين طيارات، حلونا، ديرونا حل، بغينا نروحو بدراهمنا والله واسمو، حلونا، بغينا نروحو. بغيت من كل واحد يقدر يعاوني لشتا يوصل صوتي للسلطات، حلو علينا البيبان، بغينا نروحو. حنا جزائريين، رانا جزائريين، مانيش من بلاد واحدة اخرى. انا ندخل للجزائر normalement بلا ترخيص، ندخل لبلادي بلا ترخيص، بصح معليش بغيتو ديرونا ترخيص، ديروا لي qualité spéciale. واش تحوسوا اكثر من ال qualité راني فيه؟ اني مريضه، طلقت، ما عندي حتى واحد، ما عنديش الصوارد، ما عنديش وين نروح نكري. خلاص لي العقد تاع الكرا، راح نلقى روحي بعد 6 ايام بالشارع انا والطفل، وفي عمري 24 سنة ومبينه بلي راني صغيرة، ما عندي حتى واحد. نبقى نترمى هنا. شوفوا لحالتي، لو جه ربي شوفوا لحالتي، والله لا نشفوا الدموع، والله صدقوني بالله لا نشفوا الدموع. حالتنا راهي كارثية، راني كنت نمشي ونطيح في الارض من كثر ما خلاص ضحبت الدنيا بين عينيا. خلاص وليت نشوف هذه الجزائر كأنغاز، وهي بلادي ومن حقي ندخلها. انا جزائرية، بغيت ندخل، حلو علينا البيبان، حلو عليا الباب، ديروا لنا حل، ديروني بنتكم، ديروني اختكم. ان شاء الله صوتي تسمع، وان شاء الله تشوفوا لحالتي. حسبي الله ونعم الوكيل. هذا واش نقدر نقول. طاش اي واحد نبعث له حكايتي ورسالتي يقول لي OK، ومن بعد ما يسقسي عليا حتى واحد، parce que واحد ما جرب الحياة هذه اللي راني فيها انا، واحد ما جرب ال cas اللي انا فيه، ما يتحملوا حتى واحد. انا صبرت، انا نقدر نصبر، بصح عندي طفل عمره عامين. وانا عندي بطاقة القنصل، قنصليه، اي حاجة يبغوا يعرفوها، يعني يتاكدوا من اي حاجه. والدار بغاو يجوا يشوفوها، عندي مطرح نرقد فيها انا وبني، ما عندي والو. اللي بغى يجي يشوف الدار، اللي بغى يجي يتاكد من اوراقي اني راح نخرج، اني يجي يهدر مع مول الدار، ما عنديش مشكل. تعرفوا بلي حكايتي صح، ماني طالبه منكم والو، حابة غير نروح لبلادي على وجه ربي. لو كان فيكم ذره رحمه، ذره رحمه، راني مراة مانيش راجل، راني مراة وراني صغيرة، مانيش نقولك في عمري 50 سنة، راني في عمري 24 سنة. اكتفيت، رحمونا انتم، رحمونا يرحمكم ربي، رحمونا يرحمكم ربي، رحمونا يرحمكم ربي.